اتطلقتِ وبقيتِ قافلة على نفسِك وخايفة من نظرة الناس وكلام المجتمع؟ طب تعالي أقول لِك بقى كلمتين عشان ما تبقيش يا ختي. معظم الستات بتحس إن بعد الطلاق خلاص حياتها وقفت ومفيش حياة تتعيش، لكن دي مش حقيقة. زي ما الجواز بداية خطوة في حياتك، الطلاق برضه بداية خطوة جديدة في حياتك. مش معنى إنك اتطلقتي إنك تقفلي على نفسك وتقعدي زي البومة تندبي حظك 24 ساعة. دايما قولي الحمد لله لعله خير. وبعدين يا حبيبتي، وانت خايفة من إيه وقلقانة من إيه؟ انت ما عملتيش عاملة ولا انت عملتي حاجة تغضب ربنا. انت عملتي حاجة ربنا محللها وما أذيتيش حد، وعادي جدا. وأول حاجة لازم تحسيها وتعيشيها هو إحساس الحرية، لأن الحرية نعمة كبيرة قوي من ربنا. كفاية إن صوتك هيبقى من دماغك. أروح هنا، أخرج هنا، أشتغل هنا، ما أشتغلش هنا، أنزل أزور قرايبي وحبايبي، ولا أقعد وأضرب البيجامة وأريح في البيت وأمسك لي كوباية الشاي. أنا عايزاكي تستمتعي بالحرية اللي كنتي محرومة منها بسبب المسؤولية اللي أنت كنت شايلها على قفاك. غسلتي إيه؟ طبختي إيه؟ الملح زيادة، الملح أقل، فين فردة الشراب التايهة، وهم ما يتلم. مارسي كل الهوايات اللي اتحرمتي منها. روحي الجيم، العبي رياضة، روحي الكوافير، اشتري حاجة جديدة، خدي كورسات، روحي مع اولادك النادي، روحي احفظي قرآن، ارجعي شغلك يا حبيبتي وانزلي وتنططي. انتي مش شجرة، انزلي وتعاملي مع الناس، محدش هياكلك. وعايزاكي ترجعي كل علاقاتك اللي كانت مقطوعة بسبب انشغالك بمسؤولياتك. كلمي صحباتك القدام، صحباتك بتوع المدرسة، صحباتك بتوع الجامعة، زمايلك في الشغل القديم، وخليكي اجتماعية وسيبي الناس تتصل بيكي وتسأل عليكي. اوعي تخافي ابدا من حد طول ما انت عايش، واوعي تخافي من سؤال عن حياتك بعد الطلاق. تقدري ما ترديش على السؤال ده، تقدري تردي بضحكة صفرة، تقدري تردي بضحكة سمجة، تقدري تقولي خلاص مفيش نصيب. وزي ما قلت لك قبل كده، يعيش البجاح على قفا المكسوف. مش عايزة تردي على سؤال الطلاق، ما ترديش، خليكي بجحة زي اللي بيسأل وقولي له طلاقي ده حاجة تخصني لوحدي. وبعدين انت ما انتيش عاملة مصيبة عشان تخافي منها. ربنا سبحانه وتعالى حل الانفصال طالما مفيش تفاهم وود. وبعدين يا حبيبتي، هو في ايه؟ انت لا اول ولا اخر واحدة في الدنيا دي تتطلق. قومي كده وانفضي التراب من عليكي، اغسلي وشك، فرفشي وشك الدبلان، وبصي لنفسك في المرايه. قولي انا هعمل ايه في مستقبلي ومستقبل ولادي. ودايما خليكي جنب اهلك. الاهل دول السند والظهر والعزوه، وهم اللي معاهم بتلم جروحنا. ودايما تظهري للناس وتخليكي واثقه في نفسك وتعرفي الدنيا كلها انك كويسه وفي احسن احوالك. ولو اي حد بعد الطلاق حاول يتدخل في حياتك سواء من قريب او من غريب، قولي لهم انا عارفه مصلحتي كويس قوي. ولازم تفهمي الناس ان حياتك الشخصيه خط احمر. خلي كل واحد يحط لسانه جوه بقه. واياكي ثم اياكي ثم اياكي تفتحي وترغي في موضوع طلاقك مع قريب او غريب. احنا عايزين نفكر في اللي جاي مش في اللي فات. وتشغلي تفكيرك هتعملي ايه وهتعيشي ازاي. هترجعي شغلك، هتستمري في شغلك، هتنزلي تشوفي نشاطات جديده، هتطوري من نفسك، هتنقلي ولادك لمدرسه تانية. واوعي حد في الدنيا دي يحسسك انك قليله. انت ست الستات ومفيش اي حاجه تعيبك. وانتوا بقى قولوا لي ايه رايكم؟ هو المجتمع لسه بيبص للست المطلقه بصه مش حلوه؟ وانا بسنت النبراوي، تابعيني في يا خيبتك عشان نشوف خيبتي وخيبتك يا خيبتك.